السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ان شاء الله اللي كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. اليوم جبت لكم شي حاجة اللي جديدة وما جديداش، يعني شي حاجة اللي ان شاء الله كنحتاجوها كاملين، وواحد المنتوج اللي هو اساسي في الاسر المغربية. كنطلب من الله سبحانه وتعالى انه يوفقني في يعني نقدمه لكم على احسن ما يكون، وهذه غير بداية. مازال ان شاء الله نعرفكم بهذا المنتج الجديد ان شاء الله. راه يمكن فهمتوا شوية ولا فهمتوا نيت 100% اشنا هو هاد يعني المنتوج اللي جبتو لكم اليوم. فاولا شكرا لكم لانكم دخلتوا الفيديو ويعني وثقتوا فيا ومتبعيني دروكا تشوفوا هذا الفيديو هذا. اللي كيشجعني دائما انني نغير وانني نحاول ندير شي حاجة جديدة هو مجموعة ديال الاخوان ديالي والاخوات ديالي، يعني اللي كيشجعوني دائما وتيقولوا لي غير زيدي حنا معاك ان شاء الله. كنسال الله سبحانه وتعالى انه يجعلنا ويجعلكم في معيته يا رحمن يا رحيم. المهم باش ندخل معكم اليوم في الموضوع، وقبل كل شيء الله يجزيكم بخير ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وهذا، وديروا شي تعليق، يعني تعليق يكون فيه نصح، تعليق كيف ما كان انا ان شاء الله قابله. تعليق يكون فيه اي حاجة انا ان شاء الله قابله. يعني النصيحة للانسان ما دام ينصح يعني ما عمره ما يرجع للور، ما دام الحمد لله لاقي ناس معقولين اللي كينصحوه ما عمره ما يرجع للور، ديما غادي يكون القدام. نبدا معكم ان شاء الله. هذا المنتج هذا اللي هو طبعا اتاي اللي ما كيحلاش يعني من غير الجلسة معاه. يعني هنا شعلت الضو باش نزيد نبين لكم، وغادي ندير لكم يعني ان شاء الله الى لقيت ان شاء الله اقبال من عندكم غادي ندير لكم مجموعة ديال الفيديوهات اللي غادي نبين لكم فيهم يعني خبايا كاينين في اتاي، توليو نتوما ان شاء الله في بيوتكم وتوليو تعرفوا اشنو كتشربوا. اتاي ماشي هو غير اتاي اللي كنشربوه صافي، اتاي بعد انواع. كيتعرف اول جوج حوايج خاصك يعني ملي تشد اتاي باكية ديال اتاي، جوج الحوايج الاولين اللي خاصك تركز عليهم هو الكود اللي كيكون فيهم، والشيء الثاني هو التاريخ ديال الانتاج. يعني كيف ما كتشوفوا هنايا كاين واحد الكود فيه 41 22 41022، والشيء الثاني هو تاريخ الانتاج. انكم تشوفوا راه المدة الصلاحية ديال اتاي كتسالي، يعني هاد 41 22 كاين 4011 كاين 93 شي حاجة اخرى عاوتاني، يعني كاين مجموعة ديال الارقام. خاصنا نتسائلوا علاش هاد الارقام كاينين، اشنا هما، واش هما ضريبة ولا اشنو بالضبط، ولا هما يعني كيبينوا الجودة ديال اتاي. ويعني معروفة هاد المسالة اكثرية في 4011 الناس كيقولوها بزاف، تيقول ما تيسميش اشنو سميت المنتج، ولكن كيسميه انه يعني 4011، هذه يعني كثيرة. اما هاد 41022 يعني الناس قليل اللي كيذكروها بحال هكايا، غير الناس اللي فاهمين زعما اشنا هو الجودة ديال اتاي. ف 4011 و 40 41022 هما تيتعتبروا من اجود انواع الاتاي ديال الشعرة. وانا كي قلت لكم غادي ندير لكم فيديوهات باش تزيدوا تفهموا اشنا هو هذا الامر هذا باذن الله. دابا اللي المهم بغيت نبين لكم هو المنتج اللي عندي دروكا. انا دروكا حاطه هاد مجموعة ديال انواع ديال اتاي، كاين هاد الشيء شاي عين الرق، كاين حسن الكنتاوي اللي شفتوه، كاين سلطان، كاين الدحميس. يعني هادو من انواع اتاي اللي معروفين، يعني هما اللي حاولت انني انا نجيب مبدئيا دروكا. اما كاين انواع كثيرة اللي هي بنينه وزوينه بزاف. فاقت يعني انواع ديال الاتاي اللي كاينين في السوق. يعني انا دقت انواع ديال الاتاي ما معروفينش في السوق، ولكن الجودة ديالهم عالية جدا. وانا ان شاء الله الا لقيت مبادرة ان شاء الله يعني في البيع والشراء، راه غادي نزيد نتشجع معكم. فالمهم انا عندي واحد جوج ديال كيقول لهم باقات او pack، يعني انني حاطاهم دايرة هاد ثلاثة الانواع ديال اتاي. كاين الاول، الباقه الاولى دايرة فيها الدحميس والكنتاوي وسلطان، ودايره معاهم هدايا، دايرة معاهم كادوات. يعني من بين الانواع ديال هاد الهدايا هذه اللي درت، بعدا نتكلم لكم، سمحوا لي، على هذا اللي دروكا كنفتح فيه، هوايا بابونج ولا يعني ديال الفم. ديال هذا عبارة عن بابونج ديال الفم، يعني مزيان لجميع انواع امراض اللثه. طرا لك شي مشكل بالليل، عندك مشكل، يعني نايض عليك الضرسه، كتهز هذا المقدار اللي وريتكم وكديرو في كويس، زيد فيه شوية الماء وتمضمض به، تخليه في فمك قد ما قدرتي. عندك مشكل ديال les aphtes، عندك مشكل ديال اللثه، اي حاجه، هاد البابونج يعني خطير. انا كنصوبو بيديا بشي سبعة العشبات وزائد يعني الملحة الحيه، كيبقى عندي انا حتى العامين، يعني كيبقى بنفس الجوده، بنفس يعني رائع. الناس اللي غادي ياخذوا من عندي ان شاء الله غادي يشموه وغادي يشوفوه كي داير، يعني راه هو تحت الضمانة ديالي الشخصيه. انا راه كنصوبو مده هذه، والحمد لله الناس كاع اللي خداو من عندي كيشكروا. كاين الناس اللي لاحوا الدواء بسبب ديالو، الحمد لله. وهاد الميكا هذه الثانيه، يعني هي هاد اتاي اللي في الميكا في ديك ال sachet الصغيره، هو فيه اتاي، فيه اتاي، نعم اتاي، سمحوا لي، اتاي مسقي فليو، رائع المذاق ديالو. يعني في هذا البرد سبحان الله كتشربوا واحد المذاق رائع جدا، يعني بفليو، مسقي فليو ما شاء الله. والناس اللي خداو عندي الحمد لله شكروه، دابا كيطلبوه ليا بزاف، اللهم لك الحمد. وهاد يعني ال sachet الثالثة هي عبارة عن يعني شوية الاعشاب ديال اتاي ولا اعشاب، يعني الواحد كيديرو في كويس ويخوي عليهم ماء سخون ويشربهم. نبداو ان شاء الله نوريكم هاد جوج الباكات اللي صوبت، يعني حاولت نجمع بيناتهم. كاين شاي عين الرق، وكاين التحميس، وسلطان شعره، يعني هادو كلهم شعره بجوده مزيانه الحمد لله. ومعاهم هاد اتاي اللي كاين في هاد الخنيشه هذا، يعني هاد اتاي هو مسقي بالفليو، مسقي فليو، ولكن راه رائع جدا الحمد لله. مجموعة ديال الناس عطيتو ليهم ودابا كيعاودوا لي الطلبيه، يعني عجبهم ذاقوه، زوين بزاف في هاد البرد، يعني زوين، كنتمنى انكم تاخذوه. كاين هاد الخنيشه هادي ديال يعني مجموعة ديال الاعشاب، هي بالمجان فابور. وهذا يعني اللي قلت لكم انا مصوباه بيدي، فيه شي سبعة العشبات تقريبا ويعني والملحه الحيه، ممتاز جدا جدا. مع هاد ال pack هذا كندير cadeau، يعني كندير معاه cadeau، من غير اما كتاخد ال cadeau معاه، اما الناس الخمسة الاولين لهم الاختيار، اما كيختاروا الريحة مع هاد ال pack اللي ما فيش، ما غاديش يكون فيه هذاك البابونج ديال الفم، اما كياخذوا الريحه، يختاروا الريحة سواء نسائية سواء رجاليه. هادو اللي كاينين خمسه، الناس الخمسة الاولين غادي يختاروا هذا. الخمسة الثانيين، الناس الخمسة الثانيين غادي يختاروا، غادي يعني اللي الطبقة اللي بقى، سواء بقى روايح ولا سواء بقى داك بابونج، غادي يختاروا شي حاجة منهم. يعني هادشي علاش هاد الامر هذا محتاج شوية السرعه، حتى شوية السرعه. انا نخلي لكم الرقم باش تواصلوا معايا وتطلبوا ان شاء الله يعني اشنو بغيتو. هذا. العلك الصحراوي، العلك الصحراوي يعني بإمكانكم تبحثوا عليه، معروف عنده فوائد كثيرة على الصحة، هو معروف عند أهل يعني الناس ديال الجنوب، ديال الصحراء، ديال موريتانيا. هداتو لي واحد صاحبتي يعني جات من موريتانيا، جابت لي شوية منه. دابا انا كنصور قلت ما نبخلش على الناس ديالي ان شاء الله، خوتي وخواتاتي. غير غادي نصيفط لكم كل واحد نصيفط ليه حبه واحدة. سمحوا لي ماشي بخل مني، ولكن لانه قليل شوية. كتشدوه كتاخذوا ديك الحبة يعني دقوها في المهراز، وغادي تاخذوا غير شوية منها. اما تشوفوا الطرق راه كاينين. في يوتيوب ولا يعني تشوفوا تما، ولا تصبروا ان شاء الله ندير فيديو نوريكم الطريقة ديالو، بسيطة جدا. لان قالت لي الصديقة هذا العلك الصحراوي هو السر يعني في ديك الكشكوشه اللي كتكون في اتاي. مع قالت لي ان حنايا كاين احيان كثيرة ما تنديروهش يعني، وكتكون ديك الكشكوشه، لان السر في نوعية اتاي وفي الطريقة ديال الطياب ديال اتاي. يعني المداومة ديالي على هاد الفيديوهات اللي عندها اختصاص في اتاي وهذا كيرجع لكم نتوما والتشجيع ديالكم معايا. انا ما غاديش نبقى نكتفي ان شاء الله بهاد الاتاي يعني اللي هو باكيات صغار، غادي نولي ندير نص كيلو، نولي ندير كيلو، ندير 2 كيلو ان شاء الله بالطلبيه باذن الله، لان قد ما كثرت الطلبيه كبرات يعني كانت كثيرة، قد ما كي يعني قل الثمن. المهم هذا ال pack الاول يكون فيه اما كي قلت لكم 3 الباكيات ديال اتاي، زائد هذاك اتاي ديال اللي مسقي بفليو، زائد هديه يعني اما كتاخذ ريحه اما كتاخذ يعني هذاك بابونج، وهذيك ديال الاعشاب. الباقه الثانية سمحوا لي صورتها ومشى لي الفيديو، عاود صورتها غير يعني هكذا. فيها يعني اتاي شعره، فيها عين الرق. علاش عاودت عين الرق؟ لانه ما معروفش بزاف، بغيتكم تذوقوه لانه زوين بزاف. والكنتاوي اللي هو غني عن التعريف، الكنتاوي اتاي زوين بزاف. ومعاه هذيك الباكيه ديال اتاي ديال اللي مسقيه فليو، ومعاه هاد الميكه ديال الاعشاب صغيرة وغير هديه مني، وشوية العلك عاوتاني واحد الحبة ديال العلك. باش نزيد نطول معاكم عليكم خوتي خواتاتي، هاد جوج يعني كل pack من هادو بجوج كل واحد داير 100 درهم يعني. ربي عالم زعما انا راه حاولت ندير الثمن ناقص بزاف، واللي بغاة يوصل ليه حتى للدار راه غادي.